قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. فمن هذا المنطلق عائلة أنس في بريطانيا سخرها الله عز وجل لتقديم ما بوسعها لمساعدة الآخرين، والعمل بدون وثائق. أقول للسائل المحترم: حبيبي لن تتمكن من الحصول على الفيزا. سبيد كاميرا. لما تيجوا تقدموا على الجنسية ربما تترفض ويقولوا عليك أنت مواطن غير صالح. وبالسلام يحلو الكلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة قبل ما نبدأ الفلوج احنا كده رايحين مدرسة الأولاد للغة العربية والدراسات الإسلامية، حفل نهاية الفصل عشان نحضر تكريم أولادنا. إن شاء الله مش هنتأخر عليكم، ويلا بينا. Hamza, mashallah, he has another 2 sisters and a brother in the school. And mashallah, all of them, we had no complaints from all teachers. Mashallah, very well behaved. And Hamza is our imam in the salawat. When we pray Asr or Maghrib or Isha in the school. And I want Hamza to tell us who helps you at home to learn all this surah, who helps you to do the dua. He also read the dua and he made the other students repeat after salah. Tell us, ya Hamza. So, I pray Quran because of my dad. My dad helps me teaching me how to read Quran. He makes me learn how to say the dua. And I would like to say to all of you, tell your parents to teach you all the dua and how to pray and say read Quran, please. Jazakallah khair, barakallah feek. فيديو النهاردة يا جماعة باختصار شديد عبارة عن أسئلة وأجوبة احنا اخترناها من مواقع التواصل الاجتماعي بتاعتنا، سواء كان على الفيسبوك أو الانستجرام أو قناة اليوتيوب. جمعنا منهم 10 أسئلة هنجاوب عليها في الحلقة النهاردة. قبل ما نبدأ إن شاء الله ما تنسوش تعملوا لنا لايك واشتراك في القناة، لأن الحلقة النهاردة هتفيدكم جدا جدا بجد إن شاء الله. في نقطتين حبيت ألفت انتباهكم إليها، وهي أول حاجة إن أنتوا أول ما توصلوا بريطانيا لازم تقدموا على كريدت كارد، لأن كل الخطوات اللي هنتكلم عنها النهاردة محتاجة كريدت كارد. دي إحنا سبق واتكلمنا عنها في حلقة قبل كده هتظهر لكم فوق هنا، فبدل ما نتكلم عليها تاني ادخلوا على الحلقة واتفرجوا عليها بالكامل، إن شاء الله هتفيدكم بإذن الله. النقطة الثانية وهي جميع اللينكات والعناوين والمواقع اللي هنتكلم عليها النهاردة في الحلقة هسيبها لكم في صندوق الوصف تحت عشان الأسئلة ما تتكررش. ويلا بينا. السؤال الأول بيقول: إزاي أحصل على إقامة في بريطانيا، وإيه هي أنواع الإقامات في بريطانيا؟ جواب على سؤال زي دوت مش ينفع في الحلقة النهاردة، لأنه ده لوحده محتاج حلقة كاملة، وإن شاء الله لو ربنا ادالنا طول العمر هنخصص حلقة كاملة عن أنواع الإقامات وإزاي نقدم عليها بإذن الله. السؤال الثاني بيقول: طيب افرض أنا حصلت على إقامة دلوقتي الحمد لله ووصلنا المطار، إيه هي وسائل المواصلات اللي ممكن نستخدمها عشان نوصل المدينة اللي احنا رايحينها وتكون بكلفة قليلة؟ وللعلم انه التكاسي اسعارها غالية جدا. لو اسرة صغيرة اللي جاية او واحد لوحده جاي ممكن يستخدم باصات، وعندنا 3 انواع باصات اللي هي المشهورة والارخص: فليكسي باص وميجا باص وناشونال اكسبريس. في موقع بندخل عليه اسمه comparebus.com. الموقع ده لو دخلنا عليه قبل ما نيجي، يعني قبل ما نوصل، نحجز حجز مبكر عشان نضمن ان احنا ناخد اسعار رخيصة. بندخل عليه بنكتب الديستنيشن اللي احنا رايحينها، مثلا من لندن هيثرو لبرمنغهام. لما تعمل سيرش بيجيب لك ارخص الباصات، وبرضه بيجيب لك تكاسي وبيجيب لك ترينز، بيجيب لك ارخص مواصلة ممكن تركبها وسعرها والوقت والمحطات كل حاجة. يعني ادخلوا على الموقع دوت وان شاء الله هيفيدكم كتير. دي طريقة. الطريقة التانية ان انتوا ممكن تتأجروا عربية، بس في الحالة دي لازم يكون معاك كريدت كارد. تروح لشركة وتتأجر منها عربية لفترة معينة. مثلا انت هتيجي لسه امورك مش مترتبة، فمثلا تحجزها لمدة 2 3 اوقات كتير جدا بتبقى اسعارها رخيصة، وممكن تسلمها في برمنغهام. مش لازم ترجع تاني لمطار هيثرو تسلمها هناك، تسلمها في برمنغهام. ودي طريقة جميلة جدا ومفيدة، بدل ما انت تيجي بالباص وتوصل هنا تروح تتأجر عربية. فالافضل ان انت
وتتأجرها من هناك ولس هيدك صراحة يعني. دي طريقة. الطريقة الثالثة ان انتوا تدخلوا على الجروبات في بريطانيا، عرب برمنجهام، عرب لندن، الجروبات ديت اللي موجودة لو عملتوا سيرش عليها في الفيسبوك، تدخلوا تكتبوا بياناتكم، رقم الواتساب ومعلومات الوصول. في ناس كتير هتتجاوب معاكم وهترد عليكم وهتدي لكم اسعار، لكن يكون في علمكم اقصى شيء 180 جنيه، وكمان بتلاقوا ارخص. السؤال الثالث بيقول انا اول مرة اجي بريطانيا ومش عارف هسكن فين لسه، ايه الافضل من وجهة نظرك؟ اجي لوحدي الاول ولا اجيب الاولاد معايا؟ وايه ارخص سكن ممكن الواحد يسكن فيه؟ يعني نصيحتي اول ما تنزلوا سواء لوحدك او مع العائلة اسكن في فندق، وافضل مواقع تحجز عن طريقها هو موقع بوكينج وموقع كاياك، على فكرة رخيص جدا، بيجيب لك ارخص حاجة. وفي برضو بلاتفورم اسمه اير بي ام بي، ده برضو بيدي لك سكن وسعره مناسب. اولا عشان يكون عندك عنوان رسمي في بريطانيا تستخدمه في التقديم على المدارس وكده، وثانيا عشان تكون مستريح نفسيا، لان انت لو جيت خدت بيت لازم تفرش البيت، لازم تعمل فواتير، في حاجات كتيرة دوشة يعني، فالافضل ان انت تقعد في فندق. السؤال الرابع بيقول ايه بقى؟ ازاي احصل على بيت في اقرب فرصة ممكنة وفي منطقة كويسة؟ طبعا قبل ما تفكر في البيت فكر في المنطقة اللي انت ناوي تعيش فيها. قبل كده سجلنا فلوجين في كل المعلومات عن ارخص وارقى الاماكن في برمنجهام ومواصفاتها وايه مميزات وعيوب كل منطقة. ادخلوا على الحلقات اللي هتظهر لكم فوق دلوقتي وانتوا ان شاء الله تستفادوا منها كتير. بس ملاحظة صغيرة قبل ما تحجزوا الفندق، يا ريت الفندق اللي تحجزوه يكون في المنطقة اللي انتوا قررتوا انه انتوا تعيشوا فيها. طبعا قبل ما تيجوا برمنجهام او قبل ما تيجوا بريطانيا انتوا اكيد عملتوا بحث عن المناطق وسألتوا ناس كتير او اتفرجتوا على فلوجاتنا اللي سجلناها قبل كده عن مميزات برمنجهام، فاكيد كونتوا فكرة عن المنطقة اللي انتوا هتعيشوا فيها. ده هيفيدكم في النقطة الجاية اللي هنتكلم عليها. خلوكم معانا وما تنسوش تعملوا فولو لينا على صفحة الانستجرام بننزل عليه صور وبننزل عليه اخبار لينا ما بنقولهاش في الفلوجات، فلو حابين تتعرفوا علينا اكتر، اعملوا فولو دلوقتي على الفيسبوك وعلى صفحة الانستجرام. What's wrong with it, brother? Look. Oh man. So it's totally damaged, yeah? Yeah. نصيحتي لاي حد يجي بريطانيا والكاوتش بتاعه يخرب، هنا بتوع الكاوتشات بيبقى عندهم نوعين، نوع مستخدم استخدام قليل يعني بيبقى كويس، ونوع جديد. انا جربت النوعين صراحة. النوعية الجديدة اكتر من سنة دلوقتي وانا شغال بيها مفيش اي مشاكل، لكن المستخدم كل 3 شهور بروح ابدل واحد. فنصيحتي ان انتوا عليكم بالجديد. ويلا بينا نكمل الفيديو. السؤال الخامس وهو السؤال المهم، انا وصلت بريطانيا وسكنت في فندق، ازاي الحق واقدم للاولاد على مدارس؟ هل ينفع اقدم لهم على مدارس وانا في فندق، او لازم اكون استاجرت بيت وعندي عنوان دائم؟ لو تعرف اوقات التقديم وتكون مرتب امورك من فترة، ممكن تقدم في الشهور اللي بيقبلوا فيها التقديم وانت بره. هيطلبوا منك ايه هو السكن بتاعك، هتقول لهم انا هسكن في فندق في المنطقة الفلانية، وهتبعت لهم الاقامة بتاعتك وهتبعت لهم كل اوراقك اللي تثبت ان انت جاي تعيش انت واولادك في بريطانيا، وممكن تقدم. وعلى فكرة التقديم هنا في المدارس بيكون سنة قبل، يعني إن عشان تدرس في سبتمبر 2023 لازم تكون قدمت ابتداء من سبتمبر 2022. ما بين سبتمبر ويناير ده بالنسبة للبرايمري، وما بين سبتمبر واكتوبر ده بالنسبة للسكندري، عشان تبدأ سبتمبر 22 اللي هي السنة الأكاديمية 22-23. فخدوا بالكم عشان تقدموا من بره لازم تدخلوا على بلدية المنطقة اللي انتوا هتسكنوا في الفندق هيكون فيها وتقدموا فيها مباشرة. فبعد ما بتقدموا بالنسبة للابتدائي البلدية بترد عليكم يوم 16 أبريل، أما بالنسبة للإعدادي البلدية بترد عليكم يوم 1 مارس. فالتواريخ دي مهمة جدا. وغالبا لما انتوا بتقدموا في الوقت المحدد بيديلكم 4 اختيارات. انت بتدخل طبعا بتدوروا على المدارس اللي حوالين البوست كود اللي انتوا عايشين فيه، تعرفوا ايه مستوى المدرسه دوت مصنف كام بالنسبه من موقع اوفستيد. احنا المعلومات دي كلها ذكرناها في فلوج ارقى الاماكن وارخص الاماكن السكنيه في بريطانيا. اما بقى لو جيت هنا بريطانيا وانت لسه ما قدمتش على المدارس، الامر بسيط جدا. تدخل على الموقع دوت gov.uk
وهتكتبوا فيه البوست كود بتاع الفندق او بتاع السكن اللي انتوا قاعدين فيه، هيجيب لكم يقول لكم انتوا تبع اي كونسل، وهيجيب لكم رابط الكونسل. هتدخلوا على رابط الكونسل وتدوروا على حاجه اسمها ادميشنز، سكول ادميشنز، تعملوا سيرش. ممكن يديلكم رقم التليفون بتاع الكونسل عشان تتصلوا بيه مباشره، لكن انا انصح ان انتوا تبعتوا ايميل بدل ما تتصلوا. تبعتوا ايميل باسماء اولادكم وتكتبوا كل المعلومات. احنا جينا يوم كذا وقاعدين دلوقتي في فندق وبندور على بيت، وهي دي المنطقه اللي احنا هنسكن فيها، واحنا عاوزين اولادنا يبداوا في المدارس، مش عاوزين السنه تروح عليهم. تقدم على فورم اسمه in-year application known as a in-year application. يعني انت بتسجل في خلال السنه الدراسيه. في خلال اسبوعين بيكونوا جايبين لكم مدرسه تروحوها لكل الاعمار، ما تقلقوش ابدا. وبالنسبه للاولاد لو ما كانوش في مدارس انجليش في بلادهم، الامر ده بسيط جدا. هم هنا بيهتموا بالاولاد وبيدوهم دروس تقويه عشان السنه لما تخلص يكونوا هم في المستوى المطلوب. حتى لو الموضوع ده خد اكتر من سنه، لكن هم بيهتموا بالمساله ديت. السنه ما بتروحش على الاولاد، بيدخلوا هنا مفيش سقوط ونجاح والسنه تضيع، لا، كل واحد بيدخل عمره. حتى لو هو كان في 5 ابتدائي في بلده وعمره بيقولوا ان هو يدخل هنا 6 ابتدائي، هيدخلوه هنا 6 ابتدائي. السؤال السادس بيقول: هل لو انا اخدت بيت الفواتير الكهرباء والغاز والميه بيكون الايجار شاملها؟ غالبا لا. لو هي اوضه واحده، لو انتوا بتأجروا اوضه واحده، في ناس كتيره بيدي لك الايجار شامل الكهرباء والغاز، او شامل الكهرباء بس، او شامل الغاز بس. فانتوا لازم تتاكدوا من الايجنسي او من الموقع اللي انتوا بتحجزوا عن طريقه. بس الامر بسيط جدا. انتوا اول ما تاخدوا البيت اهم حاجه تعملوها ان انتوا تاخدوا قرايه العدادات. ده شيء مهم جدا، وتكتبوها الكتريك جاز، تكتبوا كل حاجه. الميه اوتوماتيك، اشتراك فيها بسيط جدا. تاخدوا اسم شركه الميه اللي تبع البيت وبتتصلوا بيهم، بس تغيروا اسمكم والدايركت ديبت، والمساله بسيطه جدا. لكن الكهرباء والغاز لازم تكتبوا قرايه العداد يا جماعه، لان هنا بيحصل مشاكل كتير جدا. في ناس كتيره دخلت البيوت وما خدتش قرايه العدادات، وجات لهم في اول اسبوعين عبال اول شهر عبال ما غيروا الفواتير باسمائهم كده، جات لهم فاتوره كبيره جدا، ودي كان حرام ان هم يدفعوها. دي حصلت فعلا، وحصلت معايا انا كمان. بس في موقع اسمه يو سويتش. الموقع دوت بتدخلوا بتكتبوا فيه انتوا عاوزين ايه، كهرباء او غاز، كهرباء بس، وتكتبوا البوست كود بتاعكم فيه. بيجيب لكم ارخص الشركات في المنطقه بتاعتكم، وبتبداوا انتوا بقى تاخدوا الاختيار الاول وتتصلوا بيهم وتتعاملوا. وفي حاجه مهمه، لو الشركه اللي هتتصلوا بيها يقولوا لكم انه انتوا عاوزين عداد pay as you go prepaid، يعني بالكارت، اشحن واستخدم، اختاروا عداد بنظام فاتوره، لان العداد البريبيد اولا بيبقى غالي جدا، وكمان لا قدر الله ما دفعتوش او نسيتوا تشحنوا الكارت، ممكن الكهرباء تقطع عليكم والبيت يضلم قبل ما تروحوا تشحنوا الكارت، ودي حاجه مش كويسه. انا ما انصحش بيها، خاصه لو انتم معاكم اولاد هنا في بريطانيا. حتى لو ما دفعتوش الفواتير، هنا الشركات مستحيل تقطع عليكم الكهرباء، تبعت لكم وورنينجز، تدفعكم تشارجز، لكن مستحيل تقطع عليكم الكهرباء او الغاز. بالنسبه للانترنت ما تقلقوش يا جماعه، برضو في موقع اسمه ماني سوبر ماركت، بتدخلوا عليه تكتبوا البوست كود، بيجيب لكم ارخص الشركات اللي بتدي انترنت في المنطقه ديت، وانتوا بقى تختاروا حسب السرعه وتختاروا حسب الباكيج. تختاروا انترنت بس ولا انترنت مع الاشتراك بتاع التلفزيون مع التليفون لاند لاين. نصيحتي خدوا انترنت بس، الاشتراك بتاع التلفزيون او اللاند لاين الحاجات دي كلها مش منها اي فايده، لان احنا معانا موبايلات. طبعا يا جماعه اول ما توصلوا بريطانيا اشتروا شريحه فيها unlimited انترنت، ودي شركات كتيره جدا بتقدمها، وممكن تشتروها من المطار او من اي محل جنب المنطقه اللي انتوا ساكنين فيها. عشان الفتره الاولى دي هتبقوا محتاجين انترنت عشان برنامج الخرائط، محتاجين انترنت عشان تتصلوا بالشركات، مهم جدا. السؤال السابع: انا اول ما اوصل بريطانيا ايه نظام الشغل؟ هل في شغل؟ هل الاشغال متوفره عندكم في بريطانيا ولا لا؟ وايه انواع الشغل؟ وايه اسعار؟ وايه الرواتب؟ اكيد انت قبل ما تيجي، يعني صاحب السؤال، يعني اكيد انت قبل ما تيجي لبريطانيا بتكون مرتب امورك، انت واخد فيزا على اساس عمل او استثمار او دراسة، فانت بتبقى عارف انت جاي ليه يعني. لكن لو انت مثلا جاي من اوروبا وسهل دخولك لبريطانيا، او من دولة سهل دخولك لبريطانيا
وحابب تعرف اكتر عن الوظائف واسعار الرواتب وازاي تلاقيها وهل هي بكثرة ولا لا، ده برضو موضوع كبير جدا احنا لازم نتكلم فيه باستفاضة، لانه هو مش مجرد كلمتين هقولها لكم وخلاص وانتهينا، لا هو محتاج ندي المسألة دي حقها، وان شاء الله برضو هنخصص لها فلوج كامل عن المواضيع دي. تابعونا بإذن الله. اهم حاجة انتم ما تنسوش الاشتراك في اليوتيوب، تفعلوا خاصية الجرس بحيث ان احنا اول ما ننزل فلوج على طول يجي لكم اشعار بان عائلة انس المحترمة في بريطانيا نزلت فلوج. السؤال الثامن: ما هي افضل مدينة للعيش والاقامة في بريطانيا والعمل بدون وثائق لعائلة مهاجرة في بريطانيا؟ سؤال على الفطرة جدا، يعني ما حدش هيرد عليه مباشرة، لكن انا هرد عليه. تمام. السؤال بيقول ايه؟ ما هي افضل مدينة للعيش في بريطانيا؟ احنا طبعا ده اتكلمنا عليه، وانا بقول لكم تعالوا برمنجهام. برمنجهام افضل مدينة، وده احنا جربناها، وبقالي بقالي 16 سنة في بريطانيا ورحت مدن كتيرة جدا. في ناس كتيرة بتقول مانشستر، وانا رحت مانشستر برضو، لكن انا لسه برجع واقول لكم برمنجهام افضل مدينة للعيش في بريطانيا. العمل بدون وثائق كتير جدا في برمنجهام، في مانشستر، في حتى في لندن، في كل المدن العمل بدون وثائق، لكن انا لا انصح به ابدا، وخاصة لو زي صاحب السؤال ما بيقول عائلة مهاجرة في انجلترا. اوعوا يا اخواني، اوعوا تشتغلوا بالاسود، لان الشغل بالاسود لو اتمسكتوا هيؤثر عليكم في المستقبل لما تيجوا تحصلوا على جنسية. هنا في بريطانيا حتى مخالفة السيارة بتتحسب عليكم نقطة لما تيجوا تقدموا على الجنسية. مخالفة سيارة سبيد كاميرا، لو خدتوا نقطة في ملفكم لما تيجوا تقدموا على الجنسية هتتأجل، وربما تترفض ويقولوا عليك أنت مواطن غير صالح. السؤال التاسع بيقول ايه؟ ما هي شروط الحصول على فيزة عمل لشخص بلا شهادة جامعية ولا يتكلم الإنجليزية لكن يتكلم الفرنسية والبرتغالية؟ مش عارف اشمعنى اللغتين دول، هل هم هيأثروا في الفيزا ابليكيشن؟ فأقول للسائل المحترم حبيبي لن تتمكن من الحصول على الفيزا. إن أنت تحصل على عمل وأنت مش عندك أي مؤهلات، هنا أصلا العمل في بريطانيا صعب الحصول عليه، مش بسهولة، لازم تكون بروفيشن، يعني دكتور، طبيب، مهندس، في حاجة مميزة، حاجة معينة بتطلب مش موجودة في بريطانيا، فبيطلبوا عمالة من الخارج، لكن بالشكل ده صعب حبيبي إنك تحصل على فيزا. هو في طريقة تانية يعني لو انتوا عايزين طريقة سهلة يعني تيجوا بيها لبريطانيا، ان انتوا على النت تشاتنج تتجوز، وكان الله بالسر عليم. ساعتها هي هتجيبك وهتسكنك وهتظبط لك الدنيا، بس برضو مش هتعرف تدخل هنا بريطانيا بالطريقة دي إلا لما تتعلم إنجليزي وتمتحن إنجليزي في أماكن معترف بيها من بريطانيا، وتاخد فيها ليفل معين في الإنجليزي عشان تعرف مراتك تجيبك. السؤال العاشر والأخير: هل يسمح لمن هم في أوروبا القدوم لبريطانيا والعيش فيها؟ نعم يسمح، الأوروبيين ممكن يدخلوا بريطانيا لكن لفترة محدودة، 6 شهور أظن، 6 شهور فقط تدخلوا بريطانيا كسياحة، لكن مش مسموح لكم بالعمل ومش مسموح لكم بالتقديم على المساعدات اللي هي بتاخدوها في حالة ان انتم مش شغالين. ممكن يسمح لكم بذلك بعد ما انتم تقدموا على الإقامة المؤقتة، بتبقى إقامة مؤقتة وقبل ما تخلص بتقدموا على إقامة دائمة، ساعتها ممكن تدخلوا في سيستم البلد وبيبقى ليكم نفس الميزات اللي بياخدها الشعب البريطاني. بس المسألة ديت ما بقتش سهلة زي الأول، ولازم تدرسوا الخطوة ديت قبل ما تيجوا. المسألة مش بسيطة ان انتوا تسيبوا دلوقتي أوروبا وتيجوا، كان ممكن تيجوا قبل جون 21. طبعا في أسئلة جات لنا، أنا أعتذر إن أنا ما قدرتش أرد عليها دلوقتي، لأن الأسئلة دي بتبقى عبارة عن فلوجات كاملة. السؤال بيبقى عايز دراسة جدوى، السؤال بيبقى عايز حلقة كاملة، عايز بحث كثير جدا. ما أحبش أنا أدي لكم معلومات عن أمور أنا ما مرتش بيها أو ما تحرتش عليها جيدا عشان ما نتسببش في كارثة أو نضر بها حد. فبالتالي إحنا أجلناها عبال ما نعمل لها حلقات خاصة، وإن شاء الله جميع الأسئلة هنرد عليها، سواء
نجمعها في فلوج واحد او نعمل لكل سؤال فلوج. هي فائدة لان احنا بنستفاد منها وبنفيد بيها الجميع، ولينا ولكم الاجر ان شاء الله. وبرضو اشتركوا في القناة دلوقتي، اللي ما اشتركش يا جماعة لو سمحتوا يوقف وينزل يعمل اشتراك. انا بقالي نص ساعة عمال اتكلم، وقبليها 10 ساعات عمال اعمل بحث عن الاسئلة والاجابة عن الاسئلة ديت. فاستاهل والله استاهل لايك، وقناتنا تستاهل ان انتوا تعملوا فيها اشتراك. وبكده يا جماعة نكون احنا وصلنا الى نهاية هذه الحلقة. ربنا يجعلنا سبب لإدخال السرور عليكم، وبالسلام يحلو الختام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.